السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله هيبقى اول فيديو في مجموعة فيديوهات هنتعلم فيها ازاي نستخدم الالوان المائية وبالتحديد الاكواريل، وهبقى اقول لكم ان شاء الله بعدين انا ليه بقول بالتحديد الاكواريل. هحاول اخلي الفيديوهات ان شاء الله تبقى بسيطة وتبقى مدتها قليلة وفيها المعلومة عشان الناس ما تتوهش مننا. ان شاء الله النهاردة الفيديو الاول هيبقى عن عجلة الالوان وتقسيمة الالوان فيها، عشان بعد كده نعرف ازاي نطلع اللون اللي احنا محتاجينه او الدرجة اللي احنا محتاجينها من الالوان اللي عندنا. يلا بينا نشوف هنعمل ايه. كل اللي احنا محتاجينه دلوقتي عشان نبدأ نعرف عجلة الالوان وتقسيمة الالوان فيها، هنحتاج الثلاث الوان الاساسيين: الاحمر والاصفر والازرق. هنحضر عندنا دايرة متقسمة لثلاث اقسام اللي هم على عدد الالوان الاساسية بتاعتنا زي ما احنا شايفين كده، وهنبدأ نلونها بالالوان الاساسية اللي عندنا، وسميناها اساسية او ليها اسم تاني اولية لان هي اساس تكوين اي لون احنا هنحتاجه بعد كده. اللون الاول بتاعنا الازرق، لو حابين نصغر الدايرة بتاعتنا عشان برضو ما تبقاش مساحة اللون كبيرة كده ونخلصها بسرعة ممكن نعملها. وهناخد اللون التاني بتاعنا الاحمر، عجلة الالوان مهمة جدا ان احنا نعرفها ونعرف الالوان اللي فيها ونعرف تقسيمتها، عشان شغلنا كله باستخدام الالوان هيعتمد عليها. واخر لون معانا من الالوان الاساسية اللون الاصفر. انا كنت مفروض استناها تنشف شوية لان زي ما احنا شايفين اللون الاحمر دخل على اللون الاصفر شوية، بس مش مشكلة، هنسيبها لحد ما تنشف. ممكن نصلحها وممكن نعمل نفسنا ما اخدناش بالنا من اللي حصل. هنحاول نصلحها كده اهو، عرفنا الحمد لله. وبكده نبقى خلصنا دايرة الالوان الاساسية الاحمر والازرق والاصفر، وهنشوف دلوقتي الدايرة اللي بعدها هتكون ايه. هنقسم الدايرة المرة دي ل6 اقسام متساوية، وهنبدأ نحط فيها الالوان الاساسية بتاعتنا زي ما عملنا في الدايرة الاولانية، بس بتوزيعات زي ما احنا هنشوف اماكنها فين. احنا بدأنا خطوة خطوة في الدوائر ديت كده عشان نعرف في النهاية عجلة الالوان او دايرة الالوان اتكونت عندنا ازاي. وبكده نبقى حطينا الالوان الاساسية بتاعتنا في الدايرة، وهنبدأ نكون الالوان الثانوية. اللون الثانوي بيتكون من خلط لونين اساسيين بكمية متساوية. هنبدأ بأول لون معانا هنكونه عن طريق ان احنا هنخلط الازرق مع الاصفر، هيطلع لنا درجة اللون الاخضر. وبأكد تاني ان احنا لازم يبقى الكمية بتاعتنا متساوية عشان يطلع اللون مظبوط، لاني لو زودت لون عن التاني من الالوان الاساسية هيطلع درجة تانية هقولكوا عليها بعدين هتبقى ايه. تاني لون معانا من الالوان الثانوية هنكونه عن طريق خلط الازرق مع الاحمر، فهيدينا درجة البنفسجي زي ما احنا شايفين. وهيتبقى معانا اللون الثانوي الثالث عن طريق دمج الاحمر والاصفر هيدينا البرتقاني.
وزودت اصفر عشان اظبط درجة البرتقان اللي انا محتاجاها. وبكده ابقى خلصت دايرة الالوان التانية اللي كونا فيها الالوان الثانوية. هنبدأ نعمل الدايرة التالتة بتاعتنا، وهي دي الدايرة بتاعت الالوان النهائية، وبتتكون من 12 جزء متساوي. هبدأ احط الواني الاساسية زي ما احنا شايفين، ما بين كل لون اساسي والتاني في 3 مثلثات عشان اقدر اعمل الدرجات بتاعتي مظبوطة بعد كده. هنحط الواننا الاساسية والواننا الثانوية بسرعة كده، هنعدي الجزء ده، وبعدين هنبدأ ندخل على تكوين الالوان الفرعية. واللون الفرعي ده بيتكون عن طريق ان انا هدمج لون اساسي مع لون ثانوي. يعني لو هبتدي باللون الاخضر كأني بزود فيه الازرق شوية وانا بكونه، فهيروح ناحية الدرجات الزرقاء، او الاصفر فيتجه ناحية الدرجات الصفراء. عشان كده كنت بقول وانا بكون اللون الثانوي بتاعي لازم يكون كمية الالوان الاساسية اللي مستخدماها متساوية عشان ما ادخلش في تكوين الالوان الفرعية. زي ما احنا شايفين هناخد شوية ازرق على الاخضر اللي كوناه، هيبدأ يدينا اخضر مزرق. والناحية التانية من اللون الاخضر الثانوي اللي كنا عاملينه هنبدأ نحط درجة اصفر شوية، نزود اصفر، فهيبدأ يدينا اخضر مصفر. وهناخد اصفر على البرتقاني اللي كنا عاملينه فيبدأ يديني برتقاني مصفر. والناحية التانية منه هناخد شوية احمر هيدينا برتقاني محمر. طبعا ما بين كل لون اساسي ولون ثانوي نقدر نعمل اكتر من درجة بتغيير الكميات. وهنيجي لاخر لونين فرعيين عندنا، هنحط على البنفسجي بتاعنا درجة احمر هيدينا بنفسجي محمر، والناحية التانية منه هنحط درجة ازرق فهيدينا بنفسجي مزرق. وبكده نبقى خلصنا عجلة الالوان او دايرة الالوان، وعملنا فيها ال12 لون بتاعنا. يا رب اكون قدرت اوصل لكم المعلومة بطريقة سهلة وسريعة، واي اسئلة محتاجينها هستناها في التعليقات، واشوفكم في فيديو جديد باذن الله.